الرز بالخلطه اللي هو ايه يعني الناس كلها مش بتعرف تظبطه، او تقول لك مثلا السكر بيتكرمل مني زياده، بيتحرق السكر، لونه فاتح، فبالتالي بيطلع لي رز لونه فاتح. فان شاء الله هنظبط النقطه دي مع بعض. طب نقول مقادير الرز بتاعنا ايه. معايا كوبايتين رز اللي هو المصري بتاعنا البلدي الحلو ده، ومعايا معلقتين كبار سكر، معلقه كبيره ميه دي عشان اساعد السكر ان هو يتكرمل بسرعه وما يبقاش فيه تكتلات، ومعايا شوربه بتغلي على النار اهي، وسمنه وصلصه طماطم، بصل مبشور، ملح وفلفل وقرفه. طيب نبتدي ايه بقى؟ باول حاجه الرز نعمل في دي. تمام، معايا حله على النار هبتدي انزل فيها ايه؟ هنزل السكر بتاعي. العين بتاعتي سخنه، هنزل اهو السكر، وهنزل ايه شويه ميه صغيرين. الميه دي هتساعد ان احنا هنا عايزين ميه، ممكن يا شيف سيد عايزين شويه ميه صغيرين. الميه هتساعد ان السكر بتاعي يتكرمل بسهوله، وانا ما ينفعش اقلب، يعني السكر معايا على النار ما اقلبش، يا دوبك لما الاقي ان الحروف ابتدت تلون هبتدي ادخل اللي اتكرمل بره لجوه. اديها بس ايه معلقتين كده، ممكن ناخد كده على طول بس كده، معلقه كمان. عايزه السكر بتاعي زي المندي كده، بس انا هجيب دي عشان ايه نشتغل براحتنا اهو. هعمل انا ايه، هبتدي اهز الحله بتاعتي عشان كل الميه توصل للسكر بدون تقليب. الشوربه بتاعتي اهي بتغلي على النار، ممكن ايه انقلها. تمام، نجيب دي على النار عشان ايه نشتغل بسرعه بسرعه. زي ما قلنا ما اجيبش معلقه في الحله، انا يا دوبك بهز كده الحله بتاعتي عشان اضمن ان الميه وصلت للسكر كله. وخدوا بالكم بين الكرمله وحرق السكر يعني حاجه بسيطه جدا، فتاخدي بالك ان السكر بتاعي ياخد لون ذهبي حلو بدون ما ايه بدون ما يتحرق، ان هو لو اتحرق خلاص ملوش ايه ملوش حل، هيترمي، فمش عايزين نهدر خامات. بصوا بقى احنا هنا عملنا ايه، السكر بتاعي ابتدى اهو يلون. لما يبتدي يلون الحروف ممكن ان انا ادخل اللي بره ده لجوه اهو. خليه كده، حط دي هنا برضو، ما ننساش ايه السكر بتاعي عشان ما يتحرقش اهو. طيب انا ممكن احط ايه بقى، احط في المرحله دي البصل بتاعي اهو، البصل، وهحط السمنه، ونحط ايه بسرعه بسرعه كده اهي اهو. البصل هديله برضو ايه يتكرمل شويه مع دي. البصل عامل ريحه صعبه، الواحد عينه هتدمع بقى اهو. هديله تقليبه كده عشان ايه يشرب من السكر. هزود بقى ايه رشه قرفه خفيفه، وده هتبل بيه الخضار، خليه دلوقتي اهي معايا هنتبل بيه ايه الخضار. اقلب ده اهو شغال معايا. ممكن على فكره في المرحله دي ازود شويه صويا صوص، لو حسيتي ان الصوص بتاعك يعني لونه فاتح ممكن نزود، مفيش مشكله. طيب نحط شويه ملح اهو، شويه ملح، والنار بتاعتي شغاله، اجيب بس منديل اهو. تمام، ننزل ده تحت، نروق دايما حوالينا، لازم الدنيا تبقى رايقه عشان تعرفي ايه تشتغلي براحتك. طب انا عندي طاسه المفروض سخنه، هبتدي انزل ايه البصل بتاعي بيتكرمل مع السكر، وحطينا شويه قرفه، القرفه بطعمها حلو جدا مع الرز. طب ده لونه يعني بقى ذهبي حلو جدا وابتدى ان هو يتكرمل. ممكن ازود شويه صويا صوص برده هيديني لون حلو. البصل بتاعي اهو اتكرمل، هبتدي ان انا احط ايه الشوربه بتاعتي. مش هزود ميه كتير لحد ما اشوف الدنيا رايحه فين. بصوا بقى لون الميه، ممكن ازود شويه قرفه صغيرين، الناس اللي بتحب القرفه، والقرفه مع الرز بالخلطه بيكون في سنه سكر، فالقرفه دي بتظبط الدنيا. نزود شويه شوربه كمان اهو، لو احتاج هنزوده، يعني لو احنا شغالين حسينا ان الميه قليله هنزود. انا هغطيها عشان اسيبها تغلي، وبعدين قدامك حاجتين، يا اما ان انا احمر الرز بره واحطه على الميه، يا اما ان انا انزل الرز كده على طول. بس في الحاله دي ما تزوديش الميه، عشان الرز لما بيكون ما اتحمرش النشا بتاعته بتفضل موجوده، فانا مش عايزه الرز يعجن، ف
فهوريكم برضو هنعمل ايه. المية بتاعتي اهي بتغلي، تمام. هنزل ايه في الحالة دي؟ هنزل في الوقت ده الرز على طول. نجيب معلقة كده وننزل الرز ونشوف، لو احتاج مية هنزود. عايزة تحطي بقى كبد وقوانص، عايزة تحطي لحمة مفرومة مع مكسرات، اللي انت عايزاه. بس انا بالنسبة لي كده المية اعتقد كويسة، بس ممكن ايه ندي كده تقليبة ونشوف الدنيا ايه. بس نزود شوية شوربة صغيرة خالص، وندوق برضو الملح عشان نتأكد ان الدنيا ماشية تمام. بس الرز بتاعي ايه اهو، اهو شغال معايا. ممكن اعمل ايه بقى؟ نغطيه ويسيبه يستوي. الرز بتاعي شغال وريحته القرفه مع السكر اللي الكارمل، شويه الصويا صوص برضو بيدوا تسكيره حلوه، فان شاء الله يا رب تجربوها وتعجبكم. طيب اهو تمام كده. شوف الرز، تعالوا نشوف الرز اهو. الرز فاضله يعني ايه تكه بسيطه قوي ويبتدي خلاص. احنا ممكن ايه يعني حاجه بسيطه دقيقتين كده وخلاص. تمام. انا بقى هعمل ايه عشان الميه بتاعتي زياده شويه؟ هبتدي ان انا ايه اوارب الغطا. الغطا مش عايز يتوقع اهو، بس كده تمام. زي تسلم ايدك. طيب اهو اهو تمام. لو انت بقى عايز تحطي شويه ايه مكسرات، شويه فول سوداني برضو بيبقى حلو قوي معاه. يعني التزيين ده بقى انت في البيت اقعدي فنني براحتك، وحطي التاتش بتاعتك عشان تبقى حلوه وتضيف للاكل.